تجربة الحمل بشكل عام هي شوي بتكون تجربة حساسة بالنسبة للأم، بالنسبة للعائلة، وبالنسبة برضه للطبيب متابع لهي الحالة، لأنه بيتعامل زي ما تفضلت بيتعامل مع روحين مش مع روح واحدة، وبالتالي الهدف من جميع الفحوصات والمتابعة الدورية هي اللي يكون عندنا حمل صحي، يكون عندنا جنين سليم، ويكون عندنا ولادة آمنة في نهاية الحمل إن شاء الله. دكتور نتحدث، ما هي أهم حابين نعتبر أنه المشاهدات هي أول تجربة لها، إيش هي أهم التغيرات النفسية والفسيولوجية أو الجسدية اللي ممكن تحدث للمرأة في تجربتها الأولى؟ حابين نعطيها شوي تفصيل عشان ما تنصدم. أكيد فعليا الحمل هو عبارة زي ما احنا عارفين تغيرات بتصير تغيرات في الهرمونات بشكل رئيسي. التغيرات الهرمونيه ممكن تعمل تاثير تغيرات في عدم توازن من ضمن الهرمونات زي هرمون الاستروجين والبروجستيرون في الدم، وبالتالي ممكن ياثر على الموضوع النفسي بشكل كبير، خصوصا في اول 3 شهور من ناحيه مثلا ارتفاع هرمون الحمل، وبالتالي ممكن يسوي تقيؤ عند السيده، زوفان معده، عدم تقبلها للروائح الطبيعيه. بعد هيك بصير الحمل يقسم إلى 3 أقسام. في القسم الأول هي أكثر شيء ممكن تصير معهم تغيرات نفسية وجسدية. في الثلث الثاني ممكن بلش تغيرات على وزن السيد الحامل، ببلش البطن يبرز أكثر، ببلش تصير في زيادة ممكن بسيطة في الوزن. بعد هيك في الثلث الأخير ببلش إنه خلص التحضير لما قبل الولادة، توترات ما قبل الولادة، والتحضير إيش اللي حيصير أثناء الولادة.